السلام عليكم سهام، كي راكي دايره؟ ايوا عاش ما نشافك. زعما لو كان ما تلاقيناش هنايا كاع ما نتلاقاوش. سمعت غادي تزوجي، واش بصح ولا؟ عليكم السلام، لاباس الحمد لله، وانت كي راكي؟ لاباس صحيحه؟ ايوا واه ان شاء الله، وراكي معروضه للعرس. حتى انايا سمعت بلي غادي تدي عمي رابح، واش تا هاد الهضره بصح؟ ايوا ان شاء الله، ايوا رانا نوجدو. ايوا يلا هادي رجلي من عندو، ها مشيت عندو ها نشوف الكوزينه اللي دار لي. واه ايوا بالي عاد ما كمل. واه قلت حتى يكملها ويعدلها وديك الساعه نمشي نطلع عليها طليله. يدير لي الرخام ويدير لي المهم كوزينه عصريه بحال هذيك اللي في المدينه. وان شاء الله حتى انت راكي معروضه في العرس ديالي، مرحبا بك. خيار يدير لك الرخام ويدير لك كوزينه عصريه. ايوا مزيان. ايوا مسكينه خالتي يامنه ما عندها الزهر، في ايامها ما دار لها والو. هذيك الكوزينه من نهار جات وهي تماك. بالحق المراه الثانيه دائما كتكون مطوره وعايقه وفايقه، هي كانت عقونها. رانا بنات اليوم. ايوا هي ما عرفاتلوش، لو كان عرفاتلو لو كان حتى هي كوزينتها بالرخام وعصريه. انا ان هي راها بلديه باش تعرف هاد الصوالح اتهنى بها. انا ان شاء الله كي تطلي عليه تشوفي كي ردو مول 20 عام يقدي. ايوا ندير له الريجيم، بقاش ياكل داك المراخ يا وداك الزيوتات، ما عندهم ما يدير به والله. الا هاتي باينه غادي تصيفطيه الاخيره ماشي يولي عندي 20 عام. حيحه. يا قولي لي ما لقيتي غير راجل مزوج وباغي تديه وعاد شارف وهارف. ايوا هانتي يا سهام تخرجتي للعياب، واش داك الشارف ولا ما شارفش؟ المهم بغاني وبغيتو يا وديتو. ايوا بقاي تسناي حتى انتي يكون راه مزوج لهيه عنده المرا، انتي تقعدي هنايا في الدوار، ما انتي مزوجين ما انتي مطلقين، وشي حياة ما تعيشيها. بعدا انايا راني عايشة معاه وراني نشوفو كيتك. اصخري الله يجيبك على خير، انا اللي عنده، انا الاولى والتالية. يا سيري تنعسي يا انتي اللي بديتي لي، انا غير قلت لك واش كتبت عليك. ايوا راه شارفوها، بقى له غير الكفن. ايوا بلا ما تصدعيني، يعني شاده الطريق نمشي عند الويساتيه. والله الا قالت لك ماشي شارف، بقى له غير يدير الكفن، واش تبقى له؟ الولاد عنده، حو غيكونوا عنده الولاد يا زعما الحفاد، واش تا بغيتيه؟ ترضيه صغير سيري تكمشي سيري. ايوا سيري شدي طريقك، وراني خاسره ولا شديت معاك والله ما نطلق بيك. الشافه هي انت واللي غادي تديه او تصيطك والله الا. عشتي يا مص حاجتي يا الحاجه مسكينه والله يا طيحات بيا النص، ها اللي يشوفها هكا يا مسكينه والله الا تشف. يا ما يلا يخلينا يدينا ورجلينا يا كتقلر الصحة، حتى حاجه زعما ما تدوم، يا واخا يكونوا عندك مال القارون. يا وها بنيتي واه يا صحة كي تمشي، يا ما بقى لا فلوس والو، يا سعداتك يا فاعل الخير. ها والحاجة مسكينة ها من نهار داتك لاكسيدون مسكينة وهي اللور يا الصحة ماشية ها وتمشي. ايوا بنيتي واش هذا مكتوب الله، ما عندنا ما نديرو. ها وزعما علاش اما ما يديوهاش للخارج؟ ها تماك الدواء، راني نسمع تماك زعما كاين الدواء، ها لو كان غير داها. يا بنيتي راه هي اللي ما بغاتش، يا فيها يا الحاج وليداتها، ها هي اللي فيها la faute. ها ما بغاش تمشي تماك، يا ما تحملش تقعد تماك في فرنسا ولا وها. ايوا قالت لك يا سلمت امري الله وهذا مكتوبي ونقعد. واه يا والله اما الا جرات على روحها والله حتى غادي تبرع، ها وعاد تولي تمشي على رجليها. تعرفي هنايا زعما واخا كاين، زعما كاين ماشي ما كانش، بالحق تما كيكونوا الاطباء مطورين ولا والله اعلم. ايوا ما حتىش ما نديوهاش زعما هذيك المراة اللي كتعزم، تعزم عليه على رجليها على علا وعسى زعما تبرع. يا بنيتي يا راني ديتها كي دارت l'accident. ايوا عزمات عليها، ايوا الساعة والو، ما جابش الله الشفاء. ايوا دروك راس المات امرها الله، ايوا دارت مكتوبها، ايوا ما عندها ما دير. ايوا حتى ما وليداتها هذا ما فيهم من نفع، كان يبزوا عليها ويديوها صحة. واش خلي امهم هكا مسكينه تعذب. اشتي يما البارح تحت لنا في الدوش، يا ما هزيناها بلك شايف. يا بنيتي راني كنت معاهم، عياو فيها يما يما يما، ها هي اللي ما بغاتها بنيتي. ها واه ها البارح كي طاحتنا والله لا ظهري تقسم عليا، ها ما قلنا حتى جبناها لبيتها. ايوا واش تدير، ها تسلك وصافي تسلك، ها ربي شافيها ويعافيها، ها الشفاء من عند ربي. يا الحاج اش ديرنا واحد البريرين تاع لاتاي، ها شي كاطويات بحال هكا وجيب لنا الصاله، راني جبت معايا واحد الضيف. ها واش تا جبتي يا الحاج؟ شكون جا معاك؟ شكون هذا الضيف؟ ها يا حا الضيف معاه نص نهار. ايوا الحاج ايوا راه الضياف فيهم الخير والبركة، وراني جبت معايا الحاج المصطفى، عاد لقيته في الطريق ما ديما تلاقينا انا وياه وما شيخنا. قلت له يلا نعرضك للدار، قال لي بسم الله، راني جبته. سير في السعجوج جبتي لنا واحد والبريدين تاع لاتاي، شي كاطويات وهكا، ها جيبي لنا. ايوا مزيان مزيان، دروك نمشي نعمر، يا ما غاديش ننتظرك نجي. ايه حق. شوف يا الحاج كي توجدتي الغايب عليا صافي. واخا الحاج واخا، ها قول لي ها فين راه يغبر؟ ها بالي كاع ما يعمرش الدوار. ها الحاجة ماشي شغلة في هادشي، هداك الشي ديالو سوخو حنا خاطينا. يا الحاج من شحال عزيز عليك تلقم الهضرة. حا قلت كيف راه يمشي بالي واش تا قلت لك. ايوا هاني ماشية، ما ديري بحال هكا، نكره نسول لك ولا. مالكي يما مالكي مالكي تحقري عليا؟ قلت لك انا ما غاديش نتصالح معاه صافي، كرهتو مليتو. يا نعلي الشيطان نعلي الشيطان يماك نعليه. واش تا هذا الشي واش تا؟ ايا يجدورا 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 حنا هاد البنت كي دايرة. اسمحي نقول لك والله ما تبتي وتحصني في دارك، والله حاجة ما تنفعك. وانتي حتى تزوجتي به، هاو دار لك العرس وشرا لك الضعد بغيتي يا تفلتي، اي صحابك غادي يخليك ولا؟ والله ما تفلتي منه. انا ما بغيتوش، راكي تسمعي صافي كرهتو من ديك النهار اللي خلاني في نص يا الطريق، ها هو مشى يجري عند الحاجة صافي كرهتو. انا نمشي بحالي ونخلي لك حتى هاد الدار يا بخري بيها لا انتي لا هو. اياك يا بنت الذين هكا تقولي لامك تعايريني في وجهي، ايوا بقى ما يعجب. اي جدور اي جدور اي جدور اي جدور، اسمعي نقول لك انا بعدا راه خاطيني بك، غتدبري راسك نهار طيحه في الحفرة، انا ما عندي ما ندير لك. وديك الساعة بكي وشكي عليا، اما ما نبكي عليك ما تبكي عليا، وما نشكي عليك ما تشكي عليا. انا صوالحي عارفهم. تعرفي يما انا صوالحي عارفهم. دايما ديري اللي بحال هكا. ها كان عليك انت توقفيني على هاد التسويجه نتاع الهم. ايوا درك يا كي ضرباتني الفيقه عرفت راني غلطت. يا وانت يما اللي يا سيرتيني لهاد الطريق. ياك يا بنت الذين انا اللي سيرت لك هاد الطريق. دابا انا اللي قلت لك بغي الحاج يديه لمرتو، انت اللي قررتيه وبغيتيه. انا راني وقفتي معاك، يا ما قلت لك يا بديتي ديه، ما قلت لك يا بززت عليك ولدي، تي بغيتي ديه. ايوا ها النتيجة، حصلتي فيا كلشي.